السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله بصحة وسلامة على الجميع. طبعا اسف على الانقطاع، صار لي فترة ما ناشر اي فيديو بالقناة، واسف لان صوتي تعبان ومريض. قبل لا ابدي بالشرح خلي اوضح لكم كم فكرة عن المواقع التركية. اي موقع تركي تدخل حسابك الاساسي، حسابك الاساسي معرض للاختراق، وتوقع باي لحظة حسابك يطير. وما شاء الله بعض القنوات، او مو بعض القنوات، اكثرية القنوات جاي تنشر هاي المواقع على مود يصعد قناتي وعلى مود كم لايك وعلى مود المشاهدات. فانا هذا الشي ما احب انشره بقناتي. انا ايضا عندي هذن المواقع، وعندي مواقع اصلا ما مطروقة، بس شو الفايدة تدخل حسابك الاساسي؟ فانا ما احب اضر مشتركيني على مود الكم لايك وعلى مود المشاهدات مثل باقي القنوات. اكو مثل عراقي يقول امشي شهر ولا تعبر نهار، يعني انت لا تحاول تصعد حسابك بسرعة. يعني مثل اكو موقع ينطيك 500، اكو موقع ينطيك 1000 او 750، واكو مواقع خليها سكتة، ما اريد افضح بعض المشتركين، شي المشتركين بعض القنوات قصدي. المهم فانا دائما احب المواقع اللي تدخل حساب وهمي وترشق الى حسابك الاساسي. فاليوم عندنا ذني الخمس مواقع. طبعا هذا الموقع قديم بس ايضا الموقع حلو. هذا الموقع اليوم توقف الصبح، ما ادري البارحة ما بي اي شي. عندنا ذني الخمس مواقع. طيب هسه نجي هذا الموقع الاول. طيب مثل ما قلت لكم هاي واجهة الموقع. طبعا منها تفتح هنا تخلي حساب وهمي وتخلي ال password. طيب هسه بعد ما سجلت بالموقع تنزل جوا، تروح على هذا الخيار ال link، okay، باللون الاصفر. طيب هنا تخلي الحساب الاساسي، فانا راح اخلي هذا حسابي الاساسي. مثل ما قلت لكم اي موقع تركي تدخل حسابك الاساسي فحسابك قل له bye bye. Okay هسه راح نطلب 100 متابع. خلي اشوف حسابي. انتبهوا هذا منطيني تعليق اخر شي، خلينا نشوف. مثل ما جاي تشوفون 63 متابع انطاني. طيب هسه نجي على الموقع الثاني. Okay هسه نجي على هذا الموقع، منها اسجل. طيب راح اسجل وارجع لكم. طيب هسه بعد ما سجلنا تروح الى هذا الخيار. Okay فهنا تخلي الحساب الاساسي. Okay طبعا بعض المواقع يعني بعد فترة، بعد اسبوع، بعد اسبوعين، بعد شهر، المواقع يعني الثغرة تنسد، فانت مو بعد شهر تجي لي تقول لي يابا هذا الموقع انسد. Okay هسه راح ناخذ 150. مثل ما جاي تشوفون اعطانا المتابعين. انتبهوا شوف العدد قد كان 13.2 K، جا صار هسه 13.4 K. طيب هسه نجي بعد يا موقع عندنا، نجي لهذا الموقع. واذا لقيت لكم بعد مواقع ايضا. طيب هسه سجلنا بالموقع، تروح الى هذا الخيار. هذا اعلان ماكو مشكلة، نعطي خروج. طيب هنا تخلي الحساب الاساسي. مثل ما جاي تشوفون جاي يجون المتابعين. انت بس خلي براسك هذا المثل العراقي، امشي شهر ولا تعبر نهر، وانت بعد ما تدخل اي موقع تركي تدخل حسابك الاساسي. ادري صوتي تعبان. المهم، فاذا عجبك الشرح لا تنسى ال like والاشتراك بالقناة، واذا ما عجبك الشرح اضغط dislike. كان وياكم اخوكم كرار البصراوي، احبكم.